بغيت غير نقول لكم هاد لا فيديو هادي ثاني مره وانا كنفيلميها، لان هاد لا فيديو هادي كنت فيلميتها لكم 2 ولا 3 جوغ افون رمضان، وملي جيت نشوف الكاميرا ديالي لقيتها نص ديال لا فيديو ما كايناش. سلام بنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوليتا مره اخرى. نتمنى كلكم تكونوا بخير. رجعت لكم بلو جونغ دو فيديو اللي كان حماق نديرو واللي هو وان براند ميك اب. الوغ سي ان ميك اب اللي فيه كان تيستي معكم وكان اكتشف معكم اون مارك بكلشي اللي فيها اللي غنقدر ندير به ان ميك اب كامل. غادي نبارطاجي معكم لا première impression entre guillemets على لو ميك اب aujourd'hui ديال اوريفلام. الا كانت هاد لا فيديو هادي كتهمكم خليكم معايا. غادي نوريكم كلشي اللي كاين في هاد لو كارطون هذا ديال اوريفلام. دونك اول حاجه غادي نوريها لكم هو هاد لاباري هذا ديال الرجلين. سي ديك لاباري اللي كتحك الرجلين من التحت بوغ ايفيتي بوغ تحيد هذيك لا بو مورت اي تو سا. دايره بحال هكذا فوالا. هذه هي لا بارتي الحرشه اللي تتحيد لا بو مورت. غادي نوريكم لي زوطخ برودوي اللي ما غاديش نستعمل انايا في هذا لو ماكياج هذا ديال اوجوردي اللي غادي نتيستي فيه لا مارك ديال اوريفلام الماكياج ديالها. دونك هنا هي اون كريم دو نوي. هذه صافي بارتي دو لا غام اوبتيمالز. دونك elle se présente comme ça voilà. جيسبر تكون كتبان لكم. اي من الداخل دايره هكذا. هاد لا غام هادي عندي فيها بوكو دو برودوي. الوغ كاين هنايا سي اون موس نيتوايونت اللي هي هادي. هنايا كاينه هادي اللي هي سي اون كريم دو جور واللي غادي نابليكيها دابا. انا نعطيكم جوست لا بروميير امبرسيون ديالي عليها. Oui, donc là, دخلات ما بقاش عندها حتى شي كولور et comme vous voyez, elle est très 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 hydratante. ما عرفتش واش غادي يبان لكم ولا لا، ولكن elle est هكا ميدمه. دونك الناس اللي عندهم لا بو سيش هذه غتكون لهم مزيانه هاد لا كريم. ensuite moi après la crème hydratante غادي نابليكي هاد لو سيروم illuminateur اللي داير بحال هكذا. نتسنى جوست لو تان ديالي يدخل فيه لا كريم. ان اتوندون غادي نوريكم لي زوطخ برودوي دو لا غام اي غادي نوريكم اوسي لا كريم ديال لو كونتور دي زيو اللي هي هادي. لا غام كلها هادي سي لا غام اوبتيمالز. دونك موا هادي ديجا استعملت هادي حليتها اي غادي نديرها في لو كونتور دي زيو ديالي. كندير غير شويه ما كنديرش بزاف. هاد لا غام هادي عجبتني باسكو لي تري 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 هيدراتونت. دونك الناس اللي كيقلبوا على اون روتين اللي يعتنيو بها في البشره ديالهم هادي جو فو لا كونساي. ensuite لا كاين ان تونر داير بحال هكذا. دونك دوكو انا دابا غادي ندير هاد لو سيروم هذا فوق من Vous n'êtes pas obligé de mettre la crème de jour, زعما ضروري تقدروا ديروا ديريكتومون هذا. mais انا je préfère quand même hydrater ma peau parce que c'est important quand même surtout في الصيف. المهم هذه ما غتبانش لكم في الكاميرا مي فيه بحال دي بوتيت بارتيكول illuminatrices. je vais faire ça. Ça illumine, ouais. Là j'ai 3 fonds de teint. alors كاين هذا liquid silk foundation SPF 12 اللي هو هذا واللي لا كولور كليرمون كلير عليه بزاف. اي داير لي في بحال دابا مثلا كتوقع هاد القضيه هادي ديال كنشريو ان فون دو تان اللي كيكون كلير بحال هكا. دابا انا هذا مثلا ما غاديش نضيعو. شنو غادي ندير؟ كاينين واحد لي غوت اون فا دير سميتهم دي غوت ديال لا مارك كاتريس. كتشريهم كيكونوا بحال دابا مثلا انت عندك فون دو تان كلير بغيتي تفونسيه كتشري الفونسي كتخلطيهم. بحال دابا مثلا غنخلطو مع هاد الفون دو تان وغنبقى نديرو حيت انا هذا ديجا جربته عجبني وما يمكنش نلوحو. دونك لا فورمول ديالو زويونه ما بغيتش نلوحو بغيت نستعملو. دونك فوالا. هنا كوم عندي جوج. واحد اللي غادي نستعملو اللي هو جو بونس اللي كانت جاتني هي فير نيود والاخر غادي ندير لكم في ان جيف اواي. يا ان برايمر هنايا ما كنتش شفتو مي يا هنايا ان برايمر ديال دو وان هو هذا
هاد لو برايمر هذا مالوغوزمون ما غاديش نقدر نتيستيه اليوم. جو فو ان ديري بلوس في انستغرام. تبعوني في انستغرام غادي نقول لكم ملي غادي نستعملو واش زوين ولا لا. جو اوتيليزي جوست ليبونج ديالي اي فيها غادي ندير لو فون دو تان اي جو في لابليكي ديريكتومون. كيبان بيض بزاف، ما عرفتش علاش كيبان في الكاميرا بيض بزاف على لا رياليتي. هو راه ماشي ما تانت، راه سي اون تانت فوق من لو تان ديالي. سي 2 زور ولا شي حاجه غادي يولي بارفي. Donc voilà, le fond de teint il est assez couvrant, ماشي très haute couvrance. فرانشمون داكشي اللي كيصلح لكل نهار والخريجات بحال هكا، زعما ماشي ما غاديش تستعملوه الاعراس وداكشي، لان كاينين لي فون دو تان اللي كيصلحوا سبيسيالمون لهادشي. هذا تستعملوه كل نهار، خفيف على لابو، زويون. انsuite هنا غادي ندوز لابودغ وغادي ندوز لهاد مات فيلفيت باودر ديال دوان اللي هي هادي، واللي لا تانت ديالها دايره بحال هكا. الوغ سي لا تانت نيود بيج، واللي غادي نابليكيها بان بانسو فلوفي بحال هكا على لونسومبل ديال لو فيزاج ديالي. فرانشمون واخا الي تانتي ما كتحسيش بها، كتحسي بها خفيفه على لابو. دونك سي فريمون لي بودر اللي كيعجبوني دايرين بحال هكا خفيفه. سي سكون ابل لي بودر فين كومون دي. اي ما عرفتش واش كيبان لكم، واخا درت لا بودغ مازال جو غارد هذاك لو غلو ديال هذاك لو سيروم اللي درت لتحت. جادور انا هذاك ليفي مات، مي كيبان لك هذاك لو بتي غلو واخا ديال الضو كيعجبني انا هذا ليفي هذا بحال هكا. دونك جو بونس كو هذا لو سيروم هذا سي مون نوفيل امي. دابا غادي ندوز لهاد لي برونزيل بيرلز اللي هما هادو. Je pense que غادي تعرفوهم. ce sont les perles اللي كيكونوا بحال هكا كولوري. غادي ناخذ هاد لو بانسو هذا ديال اوريفلام، سي لا ريفيرونس F02 اللي هي هادي. و لي بوال ديالهم انا ديجا استعملتو، لي بوال ديالهم فريمون واعرين بزاف، رطبين بزاف. ما عرفتش كيبان لكم واقيلا راه كيطلع الغبره مي بون فوالا. دونك غادي نحاول ناخذ غير هادوك لي بير اللي في لي كولور مارون اي بحال هكا باش ما نديرش الغوز هنايا. دونك غادي نجي هنايا وغادي ناخذ هاد لي بتيت بيرل. عرفتي سي ايبر بيغمونطي اي كيبانو بزاف. بنفس لو بانسو غادي ناخذ لي غوز وغادي ندير بهم شويه د البلاش. انا ما استعملتش لونتي سيرن لان انا دابيتود ما كنستعملش لونتي سيرن، قليل فريمون قليل. سوف الا كان عندي دي ميكاب لي فريمون كنبغي داكشي يكون بارفي. مي انا بحال دابا هنايا كندير لكم ان ميكاب ديال تو لي جور. دونك هنا عندي لو كوريكتور ديال اوريفلام، هذاك اللي فيه سميتو لاربر دو تي اللي هو هذا. جو بونس كو كلشي غادي يعرفو، هذا معروف عند اوريفلام اللي فيه هنايا جوج. هادو سي بور لا كوريكسيون ديال الحبوب، وهادو سي كوم انتي سيرن. دونك انا هذا غادي نستعملو كوم باز ا بوبيير باش ما يبقاش يبان لي هنايا هاد لا بارتي برون. دونك غادي نستعملو كوم باز ا بوبيير. والبنات اللي عندهم الحبوب فو بوفي اوتيليزي هذا باش كتنوتراليزيو لا كولور روج ديال الحبوب. اي بحال هكا ملي كديروا الفون دو تان ما كيبقاش يبانو. دونك هنايا غادي نخدم بيديا فوق ما بوبيير. دونك غادي نبودري غير باش ما يدخلش ليا لونتي سيرن في لي ريدول. Je voulais vous montrer juste les pinceaux الاخرين اللي باقيين ما استعملتهمش هنايا. الوغ كاين هاد لو بانسو هذا بلا سي لو F05 حتى هو ديال اوريفلام. il est très bien pour mettre هنايا لو فار ا بوبيير اي تو سا. je l'aime beaucoup. حتى لي بانسو كتحسوا بهم دو بون كاليتي، ماشي لا كاليتي ديك اللي ناقصه. كاين هذا سي ان بانسو بيزوتي ديال الحجبان اي تو سا. ما عرفتش علاش كنقول لكم هادشي ويدي عامره. كاين هذا بانسو ايفونتاي ديال بانسو د الهايلايتر. اي كاين هذا بانسو انايا
ما نقدرش نستعملو الفون دو تان لان ما مولفاهش دو تو، مي غادي يصلح ليا بزاف هكا لابليكاسيون دي ماسك اي تو سا. هذا كنت بريزونطيتو لكم في لا فيديو اللي فاتت ديال اوريفلام، اللي ما شافتهاش غادي نخلي لها في اللي الفوق. سي ان ايلاينر اللي فريمون عجبني بزاف واللي غادي نابليكيه دابا قدامكم. هذا سي ان ايلاينر فريمون اللي انا كنستعملو ديما، جلادور جيم بوكو. ودابا غادي ندوز للماسكارا ديال الحجبان واللي هي هذه سي الماسكارا ديال الحجبان ديال دو وان اللي سميتها بروسكارا. جيم بيان لو جو دو مو. وانا كنستعمل لا تانت ديب براون. هنا عندي دو تانت، عندي ميديوم براون وديب براون. انا جو بريفير ديب براون لان انا حروفي كحلين بزاف، دونك هذه كتصلح ليا. دونك هادي غادي نفيكسي بها جوست حجباني غير دو سورت انهم ما يتحركوش في النهار، en même temps كنعطي لهم اون فورم. هادي جو لي ديجا تيستي، دونك هادي غنعطيكم لافي ديالي عليها لانها كتفيكسي مزيان وما كتخليش لك داك ليفي بحال فيها ملصقه. عرفتو داك ليفي ديال لي ماسكارا د الحجبان دي فوا كيكونوا شي وحدين فيهم هاد ليفي، هذا ما كيعجبونيش. مي هادي مزيانه، كتحسي براسك بحال دايره غير بحال ان بوتي جيل اللي ماشي كينشف، ماشي غيبقى يتقشر ولا شي حاجه. انسويت هنايا كاين ان كريون نوار واللي غادي نديرو انايا في عيني لداخل. ما عرفتش واش بالكم ولا لا، مي فرانشمون غير كتحطيه كيدوز الزربه. واو franchement j'adore, franchement j'aime beaucoup. غير كتحطيه فوق عينك كيدوز، زعما tu n'as pas besoin de même pas appuyer ولا شي حاجه. ندير الماسكارا. الوغ هنا عندي دو ماسكارا، هادي باقي ما حليتهاش مي جي فو في لي ستوريز ديال البنات قالوا لك زوينه اي تو سا، دونك هادشي غنقول لكم ابري في انستغرام. اي هنايا كاينه نو كومبرومايز ماسكارا ديال دو وان حتى هيايا، واللي لا بروس ديالها من دوك لي بروس اللي كيعجبوني انايا. دونك كنت ديجا تيستيتها ما عقلتش كيفاش كان لي في ديالها. دابا تفكرت. رغاردي كيفاش كطول، هي ما كتعطيش لو فوليوم. كومبيني افيك ان ماسكارا اللي كيعطي لو فوليوم سا فا اتر اون توري باسكو الطول اللي كتعطي سي انكرويابل. او ماي جاد مي دو اوف، الطول اللي كتعطي بزاف وما كديرش لي باكي، هي اهم حاجه. هنا يبقاو عندي غير لي روجا ليفغ. دونك هنا لي روجا ليفغ غادي نسواتشي لكم كيلكوزان، وواحد غادي نديرو في فمي بيان سور حيت ما نقدرش ندير كلشي في فمي، سي بيان كلير جو بونس. الوغ هنا عندي 3 من لا غام دو وان و 4 اخرين من لا غام جورداني. دونك هنا عندي هنايا سانسيت اوريزون واللي سي ان جونغ دو اورانج بيبسي، صلاح لهاد الصيف هذا. ensuite هنا كاينه لا تانت نون ستوب نيود، ça doit être un nude. et la pigmentation ديالهم واعره بزاف. هذا اللي سي لا تانت persistent plume واللي هي هذه. هذا سي روز بيتال اللي هي لا كولور، غندير هذا. هنا كاينه لا كولور فوشيا ديفاين اللي هي هذه، j'adore cette couleur. dernièrement كاينه تشيري لاف واللي هي هذه. franchement ils sont hyper pigmentés, hyper crémeux. donc انا je disais que غادي ندير روز بيتال. دونك فوالا البنات، ها هو لو ميك اب كيفاش جا.
c'est un make-up comme je vous ai dit ديال tous les jours اللي غنقدر نديرو tous les jours pour aller au boulot pour sortir prendre un café ولا شي حاجه. اللي غادي نقدر نقول لكم على le make-up ديال Oriflame c'est que c'est un make-up qui vaut vraiment la peine. بزاف د الحوايج عندهم فرانشمون ما كايناش شي حاجه ما عجباتنيش. كلشي زوين كلشي زعما لا بون كاليتي اي تو سا. دونك فوالا البنات، نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم، تكونوا استمتعتوا واكتشفتوا لو ميك اب ديال اوريفلام سكيل فو. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو ان بوس فيغ لو، ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتو مازال ما مشتركينش. ومن هنا لا بروشين فيديو جو vous fais d'énormes bisous. Ciao.